مرحبا، كيفك نيثن؟ مرحبتين، كيف حالك؟ الحمد منيحة. لله تمام. نيثن طالب عندي من 2018، بداية 2018 صحيح؟ أيوة، صحيح. فحابة أحكي إني كتير بعزك ومبسوطة إني بحكي معك. وحتى كمان. وبالمناسبة هاي أول مقابلة إلي على اليوتيوب، فمعك كتير مبسوطة ومتحمسة. وأنا كمان. هي أول مقابلة أنا عملتها في حياتي زي هيك، فأنا كتير متحمس. حابة أسألك كيف الوضع بفلسطين؟ يعني شو وضع الكورونا؟ بدنا نحكي عن الكورونا فايروس. أم، كيف فيني الوضع؟ أحكي لك عن 3 مناطق. ماشي، في غزة، مهم. في الأرض المحتلة يعني بنسميها إسرائيل وفلسطين، وكمان مهم. حتى الضفة الغربية. نعم. فعمل الضفة الغربية بتكون الحالات في الضفة الغربية بتكون زي 250 تقريبا. مهم. حالات كورونا يعني. وحالات في غزة احنا ما نعرف بالضبط الأعداد الحالات، بس بجوز يمكن شيء 15 أو 12. نعم. أكيد بعد الأيام احنا بنكون عارفين أكثر عن الموضوع. مهم. وفي الأرض محتلة بجوز تجاوزت الحالات شيء 8500 كثير. السبب لهذا الشيء بالنسبة لي إنه في زي حارات متدينة، مش يعني هم ما بيحافظوا على كل القوانين، كل الوقاية. لهيك عشان هيك في تفشى شوي وتفشي شوي في هالدولة مكان. نعم. نعم. طيب، وكيف وضع الحجر الصحي؟ يعني في منع تجول؟ شو الإجراءات أم، الحكومة أخذتها؟ بشكل عام ما فيك تطلع ما عدا أسباب أساسية. مثلا فيني أروح السوق، أشتري أغراض وبعدين أرجع. أو مثلا بطلع أتشمس شوي شوي، يعني ما بكون مع حد تاني، بس بكون مع الأشخاص اللي أنا بس أكون معهم. مثلا أنا عندي صاحب ساكن معي، إحنا كمان نكون قادرين نطلع مع بعض. بس بشكل عام ما فيك تجتمع مع أي حد تاني ما عدا الأشخاص اللي ساكنين في بيتك، أو المكان اللي أنت عم تسكن فيه. هذا الشيء صار اليوم كمان، إنه الشرطة والجيش بيحكوا للناس ترجع لبيتهم. نعم. ما في مواصلات بعد الساعة 7 هون في الأرض المحتلة. بالضفة الغربية أنا ما بعرف صراحة. في وقاية، ما في جولات بشكل عام، بس إنه المشكلة غاد بتكون إنه هم ما عندهم السيطرة بشكل عام، إنه مش كل المناطق في الضفة الغربية بتكون متصلة مع بعض ومرتبطة ببعض. لهذا أي شيء بتكون صعب عليهم يسيطروا على الوضع. مش زي نعم. في الأردن. مثلا الأردن يعني بيطبقوا العمليات بشكل كثير صارم وجيد. آه. هذا أنا بدي أحكي لهم يعني كونجراتس، مبروك على هالشيء. بس في الضفة الغربية بيكون صعب عليهم شوي. نعم، أكيد أكيد. طيب نيثان، طبعا أنت طالب طب بتدرس حاليا بفلسطين. أيوة. فاحكي لي كطبيب، يعني شو ممكن تحكي عن الكورونا فيروس إشي بطريقة علمية وطبية، وممكن لو إشي كمان الناس بتجهله أو مش الجميع بيعرف عنه. طيب، في كثير ممكن أحكي لك إياها. بس أنا ما راح أتوه على الموضوع كثير، لأنه باخذ لي وقت كثير بحكي عنه. بس المهم إنه الناس تعرف إنه الفيروس بشكل عام بفوت الجسم عن طريق الخلايا الظهرية مهم. المخاطية أو السطحية المخاطية. معناها إنه فيروس بيقدر يفوت الجسم عن طريق الفم، المناخير، وحتى العيون. ففي معلومة ممكن أحكي لك إياها، إنه لما إحنا نطلع من البيت، مثلا أنا بروح على السوق، بكون لابس الكمامة، بس أنا ما بغطي العيون. الفيروس كمان بيكون قادر يفوت الجسم عن طريق العيون. فهالشيء إحنا لازم نكون عارفين. بس بنفس الوقت الأطباء عم بيحكوا لنا إنه بيكون حتى لو الفيروس، مثلا مهم. حتى لو أنت أو أنا لا سمح الله أنا بكون مصاب بكورونا، كمية جرعة الفيروس أو حمل الفيروس هي في الإنجليزي بتكون viral load، يعني كمية الفيروس اللي بفوت الجسم. هذا الشيء رح يأثر علينا كثير. فحتى لو إحنا نكون يعني مثلا أنا مصاب بكورونا كنت لابس الكمامة، مهم. فيسهل علي لو كنت لابس الكمامة، لأنه هذا كمان راح يخفف حمل الفيروس أو كمية الفيروس اللي بفوت جسمي.
وبعد الفترة اللي أنا بكون مصاب بفيروس بكون أسهل عليه يحارب الفيروس وقاتل ودافع عن نفسي. فبس إذا حابب تحكي نصيحة للمشاهد، يعني آخر إشي حابب تنهي فيه الموضوع. طيب، تحاول قد ما فيك تحافظ على كل وقاية، كل إجراءات السلامة، عشان كمان هذا الشيء بيكون حب للآخرين. مثلا أنا بدي حب جيراني، عشان هيك أنا لازم كمان أحافظ على الوقاية، عشان طبعا. أنا ما بنقل الفيروس لحد تاني. هذا الشيء أنا بدي أحكي لكل شخص. بس كمان إنه ما فيك، مثلا أنا بكون قاعد في المنتزه وما في حد حوله، انا لازم كمان انبسط في الشمس، لازم اتشمس الواحد، عشان كمان هذا الشيء يقوي النظام والمناعة. طبعا. ففي شيئين، يعني في توازن في الموضوع. مهم. تمام، شكرا كثير لك نيثن، وشكرا كثير على وقتك. بعرف انك معجوق ومشغول اليوم، فعن جد بقدر انك لقيت وقت عشان تحكي معنا. وانا كثير مبسوط احكي معك. شكرا. يعطيك العافية، باي باي. الله يعافيك. رح أحكي عن بعض الأخطاء الشائعة اللي انذكرت بالمقابلة. حالة، حالات. We don't say حلة، حلات. حالة is case, حالات cases. This is a common mistake. Students say the short sound long, or they say the long sound short. It's very important to say the short and long sounds correctly. An example that I use with my students is قارب. قارب means boat. Many students read it قريب. If you change the a sound to a short sound and the ri to a long sound, it would be قريب, which means close. So it changes the whole meaning of the word. هاي الأماكن, these places. We don't say هاي المكان. We say هاد المكان. هاد is this masculine. We use it for masculine noun. هاد المكان. هاي is this feminine. We use it for feminine nouns. هاي الأماكن. الأماكن is a plural thing, so we consider it feminine. المكان اللي ساكن فيه. The place where I live. We don't say المكان اللي عم بسكن فيه, because we use the word عم for present continuous verb, something that is happening right now. عم باكل, I'm eating right now. عم بشرب, I'm drinking right now. عم بدرس, I'm studying right now. مناطق متصلة, أو you can say مترابطة. We don't say متصلة, we say متصلة. Connected or related or linked areas. حب, love. We don't say حب or حب. Make sure that you pronounce the short vowels correctly. It's ضمة. حب. If you say حب, it would be the past verb. He loved. الساعة 7. We don't say الساعة 7. I know it's challenging to say عين, especially if there is an a sound after it. However, it's important to say the a sound. 7, 4, 9. جسمي. You either say الجسم or جسمي. You can't say الجسمي. الجسمي means the my body, so you can't use the article el, the, with the possessive suffix ya. جسمي, my body. Other examples, you either say بيتي, my house, or البيت, the house. كتابي, my book, or الكتاب, the book. في كتير ممكن أحكي لك إياه. There is a lot I can say to you. We literally say, there is a lot I can say it to you. The word إياه here means the pronoun it that refers to كتير. كتير is a masculine word, so we use the word إياه. في كتاب بدي أعطيك إياه. There is a book that I want to give it to you. في بدي أحكي لك إياها. There is a story I want to tell it to you. The word إياها here is feminine because إصة is feminine.
Thank you very much for watching the video. Please comment if you have any question, and don't forget to like and subscribe to get more Arabic from the Arabic Coach.